وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين ولا أجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. وجاء يوم يوسف ودخلوا عليه عرفهم وهم له منكرون ولما جاءهم بجهنم قال اتوني بأخذة من نبيكم الا ترون اني اوفي الكيل وانا خير المنزلين وان تاتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربوا قالوا سنراود عنه باب وانا لفاعلون قال الذين جعلوا بضاعة في رحالهم لعلهم يعرفونها اذا رجعوا اليهم يحذرون. ولما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا بنيامين كيف أرسل معنا أخانا إنه ليأمرنا حفظ قال هل أمركم إلا كما أمرتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وأرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم تسليم قالوا يا أبانا ما تقضي هذه بضاعتنا ردتين ونريد أهلنا ونحفظ خنا ونرفع كيل بعيد على كيل يسير قال أرسلوا معكم أخنا أوصوا من قبل أن لتقولن به إلا شهادتكم فلما أتوهم مشركون قالوا لو على ما نقول قيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب نحن ندخل من أبواب وتقول التوبة ويعلم من الله شيء لم يكن إلا لله يتوكل عليه وليتوكل المتوكلون. ولما دخلوا من حيث أمرهم ربهم ما كان يغني عنهم من الله شيء إلا حيث نصير عن الفقراء وإنه لذو علم لما علمنا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما دخلوا على يوسف أبى إليه قالوا ولئن أنا أخوكم لا تقضوا ما كانوا يعملون فلما جهزوا بجهازهم جعل السقايا برحلته ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وقولوا على ما تسجدون قالوا نسجد سواع الملك ولمن جاء به سور بعيد وأنا به زعيم قالوا والله لقد علمتم ما جئنا لنستبد ما كنا صارمين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه من وجد برحل وجزاؤه كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء ثم استخرجها من وعاء كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا إن شاء الله لا نعود رياض من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. قالوا إن يسرق فقد سرق كله من قبل فأسرها يوسف يسرق من ابتهالا قال أخرجكم مكانا الله أعلم بما تصفون. قالوا يا أيها العزيز إنا نرى شيئا كبيرا فقل لنا مكانا إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا لظالمون فلنستيقن خلق نجيا قال كبير ولو تعلمون أن أباكم فدخل عليكم موثقا من الله من قبل ما فرط في يوسف لن أبرح الأرض حتى يأذن لي به يحكم الله لكم وخير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا ما كنا نهتدي بحديث وصل القرية التي كنا فيها والعير الذي أقبلنا فيها وإنا لصادقون قال بل صبرت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتينا بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم قال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرما أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني لله وأعلم من الله ما لا تعلمون. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه فلا تيأسوا بروح الله إنهم لا يأسوا إلا القوم الكافرون. ولما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا أهلنا فقوتنا من بضاعة وجعل الموكل الذين ونصدق علينا إن الله يجد المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه أنتم جاهلون. قالوا أئنك هذا يوسف وأخي يوسف على والله علينا إنه يستغفر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد أتاك الله علينا من كنا لغافلين. قال لا تخف عليكم يغفر الله لكم وأرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فانظروا على وجهه يأتي بصيرا فأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إلا أجد ريح يوسف لولا تفندون. قالوا والله إنك في ضلالك القديم. فلما أن جاء بشير القاف على وجهه فارتد بصيرا قال لم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه قال له موسى إن شاء الله وبه ورفع أبويه على الأرض فقبلوا سجدا قال يا أبي هذا تأكد رؤيا يوم وقد جعل ربي حقا وقد أحسنني إذا خرجني من السجن وجاءت من البر بعد أن نرى الشيطان بيني وبين الفتى النار لم يكن لما إنه هو العزيز الحكيم.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك ما كنت لديهم إذا جمعوا أمره وهم ينظرون وما أسر الموت ولو حرصت بحمه وما تسألهم عليه من أجر إلا ذكر للعالمين وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يأتيهم من إلا إذا يشركون فاقالوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الليل تأتيهم صاغا بغتة فهم لا يشعرون قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني سبحان الله وما أنا من المشركين وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليه إن الأمر بصير بالله يريد فكان عنه الذين من قبل ولداد لا ريب خير الذين اتقوا حتى إذا استيسرت الغرفة والقدر وجاء فاستغفر من نشاء ولا تبصروا عن المجرمين لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب كان حديث ترى ولا تصيب الذين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون لله ميم را بالآيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يعلمون الله الذي جعل السماوات غير علم ترونها ثم استوى على العرش سخر الشمس والقمر كل يجري بأجل مسمى يدبر أمر الرسل ويدعوك بلقاء ربكم توقنون وهو الذي ظلل وجعل النار راسيا وأنهارا ومن كل نقرة على فيها زوجين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقيل ارتفع متجاورات وجنات من عناب وزهر ونخيل سنوان وبيض سنوان يسقى الماء واحد ونفضل بعضها على بعض بالملك إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وإن تعجب فعجبا قولوا إذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم أولئك الأغلال في أعناقهم أولئك أصحاب النار فيها خالدون ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة قد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربي إنما أنت منذر ولكل قوم هاد الله يعلم ما تخلق وما تزداد الأرحام وتزداد كل شيء عنده مقدارا عالم الغيب والشهادة بالمتعال سواء من نصره ومن جهر به ومن مستقبل للأسرار النهار والعقبات بين يديه من يحفظون من أمر الله الله لا يغير ما بيده يغير ما بيده إذا أراد الله سبحانه وتعالى والوالد والذي والبركة ويمشي الصحابة قال ويسبح الرعاة بحمده والملائكة والمسجد الصواعق والمسيح بجامع الشام والجار بالله وشهيد في الحال له دعوة الحق والذي يدعون دوني لا يستجيبون من شيء إلا كباسط كيلها إلي والمقام فقال وما دعاك بنا إلا في ضلال والذي يسجد من السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدد والآصال قل من رب السماوات والأرض إلا الله فاتخذوني أولياء لا يملكون لأنفسهم ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم تستوي الظلمات والنور وجعلوا لله شركاء خلقه فبدأ الخلق ويقول الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار أنزل السماء ماء فسلكه بقدر واحتمل السيل واحتمل السيل زبدا رضيا ويوم يكون على الماء ابتغاء حية ومطعمة وسكرا لا يدرك الحق والباطل كأما زبد ويذهب جفاء وما ينفع الناس فيموت بخلاف كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له والذين جميعا واسرفوا مع اقتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك حق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يؤمنون بآيات الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به من صلاة ويخشون ربهم وهم سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم والصلاة ولم يكن مرة سرا وعلى لكم ويذرون الحسنة سيئة أولئك لهم الدار جنات عدن يدخلونها حصلا لنا بائهم أزواج ذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم كل باب سلام عليكم وصبرتم ونعم الدار والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم الدار الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وقرر من الحياة الدنيا والحياة الآخرة إلا متاع
ويقول الذين كفروا لولا تنزل عليه آية من ربكم إن الله يحب من شاء من الذين آمنوا من قلوب ذكر الله على ذكر الله من قلوب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ثم لهم سبحانه كذلك أرسلنا نبيا وتقدر من قبلها قوم نتلو عليهم الذي أوحينا إليك ويذكرون ورب لا إله إلا هو ويتوكل وإليه متاب ولو أن القرآن سيرت به الجبال وقطعت به ستكون لتبعون فلله الأمر جميعا الذين آمنوا وشاءوا الله جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا ضاربة وكل قريب من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد ولقد استخرج برسل من قبلك فأمريت للذين كفروا ثم صبروا فكان عقابا من قائلنا ونسلم كسبت فيعد إلى شركاء سموهم ونبئهم على القدر بذلك من قول بل زين الذين كفروا ومسوس للسبيل ومن يضلل الله فما له عذاب في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أشق وما له من الله من واق مثل الجنة الذي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب يذكر بعد فإنما منعهم الله ولا تشرك به يدعو إليهما وكذلك أنزلنا ونرجو ولأن معك ما جاءك من العلم ما لك من الله ولي ولا واق ولقد أرسلنا الرسل ولقد أرسلنا من قبلك ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا له أزواجا وذرية ما كان لرسول يأتي بآية إلا بكل أجل كتابا والله ما يشاء يضل عنهم من كتاب وإما نرينك بعض الذين عهدوا وبينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الصبر والغفر وأن نأتي الرسل إبراهيم ويحكمنا بإذنك وصير الرسالة وفضل ولنا نأتي الرسل إبراهيم ويحكمنا بعقب الجنة وسريع الرسالة وقد ذكر الذين قبلك الله لكم فإلى الله جميعا جعل ما تكسب كل نفس وسيعلم لكم قرنا والدار ويقول الذين كفروا نفسا وصلاة فقالوا ليس يدركم إنكم عنده علم الكتاب الإسلام كتاب الله إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن الله يهدي له في السماوات والأرض وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستشرقون ويأتون على الله ويصدون عن سبيل الله يهدون إلى ولا للمعين وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم يقتل الله من شاء من شاء وهو العزيز الحكيم ولقد أرسلنا موسى بآياتنا نخرج من الظلمات إلى النور وذكر بآياتنا إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من فرعون سبل العذاب يذبحونهم ويستحيون نساءهم في ذلك بلاء من ربكم عظيم وإذ تأذن ربكم إن شكرتم لأزيدنكم وإن كفرتم فإن عذابي شديد قال وسئل أن تكفروا جميعا فإن الله غني حميد ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبلكم ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم ومن نوح وعاد وثمود والذين من بعد يعلم الله جاء رسل بالبينات فربك يفرحون قالوا لا كفرنا وكنا مستبيعين ولم نجد مما تدعونا إليه مريب قال لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم قال رسلهم أما لا يستطيعون السماوات والأرض يدعوكم يغفر لكم ذنوبكم ويغفر من أجل ثم قالوا إن إلا بشر مثلنا تريدون أن تصنعوا ما كان يعبد آباؤنا وأبناؤنا من سلطان مبين قال لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يظن ولا يشاء على من يشاء عباده وما كان لنا أن نأتي بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولنا أن نتوكل على الله وإذ هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آتيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا ولنعودن بملتنا نوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض بعد ذلك ليلقاه فقال أصحاب عيد واستكبروا وخرجوا للجبال من ورائه جهنم يسقون على شديد يتجرعون ولا يكاد يبصرون ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت من ورائه عذاب غليظ مثل الذين كفروا بربهم عملا كرماء اشتدت به الريح ينعها لا يقدرون منكة ولا شيطانا وضلال البعيد ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق يشاء يذهبكم يأتي بخلق جديد ما ذلك على الله بعزيز وضربوا بالآيات بأنعام ضعفا والذين استكبروا أن لم تتبع فلا تغرن عنا من عذاب الله شيء قالوا هذا لولا هديناهم سواء علينا جزاعا صبرنا ما لنا من محيص وقال الشيطان لما قضي الأمر الله وعلمكم عبد وعبدكم وخلقتكم ما كان لي عليكم سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تكفروا والرضوان واستقبل أنا بمصدقكم وما كنتم مصدقين
إني كفرت ما شركتموني من قبل قالوا إن عذاب أليم وأبطل الذين آمنوا بالصالحات من جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة تجد أصلها وفرعها في السماء تؤتي أكلها الضحيم من ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتفكرون ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت وظل ما لها من قرار يصرف الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء ألم تر إلى الذين كفروا نعمة الله كفرا وحمدا وكفارا ورجعا يصلون بسكرا وجعلوا لله الأنداد الذين والمسكرين تمتعوا فإن مصيركم إلى النار قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتيهم لا بيع فيه ولا خلال الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء وأخرج به من الثمرات رزقا لكم فسخر لكم الفلك تجري في البحر وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم كل ما سألتموه إن عبدوا من الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجعلني وبني أن أعبد الأصنام إنه أضل كثيرا من الناس عن طبيعة من أصحاب إنه غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بباد غير زرع عند بيتك المحرم ربنا أقم الصلاة واجعل أفئدة مما تهوي إليهم وارزقنا الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي ما نعلم ويفعل الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعل لي مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يوسف يوم تشخص به الابصار والمهطعين مقنعي رؤوسهم لا يصدق الا مقابله هواه وانذر الناس يوم ياتيكم عذاب القبور الذين ظلموا ربنا اتنا الى اجل قريب نجيب دعواك ونتبع الرسول ولكم نصص من قبل وعلم جبار وسكنتم في مساكن الجبل والمسوة تبين لكم وعلمنا فغرر لكم الابصار وغضبكم وكرر عند الله وان كان معكم رسول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسلا الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الارض غير الذي السماوات والارض الا بالله القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين من الاسفار سرائر قدرا وتغشى وجوههم نار ليجزي كل نفس ما كسبت ان الله سريع الحساب هذا بلاغ الذي يلتوي وليعلم انما هو اله واحد وليذكر اولو الالباب الف لام را تلك آيات الكتاب بقرآن مبين